السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في شهوات سهلة وسريعة. اليوم ان شاء الله بحول الله بغيت نقدم لكم الوصفة ديال تشيز كيك. غادي تكون وصفة سهلة وبسيطة بزاف، بطريقة مبسطة جدا. كنتمنى من الله انها تنال الاعجاب ديالكم وانكم تطبخوها. لهاد الوصفة شنو كنحتاج 200 غرام ديال جبن فيلادلفيا، كنحتاج هنا 6 ديال المرصوات ديال كيري، ولا تقدروا ديروا حتى داك المثلث ماشي مشكل. كنحتاج 200 غرام ديال اوريو، كيف ما كتشوفوا محيدالو ديك الوسطاني ديالو. هنا داك الوسطاني ديالو دايره في هاد الزلافه هادي. كنحتاج 150 غرام ديال دانون مسوس، فاني، و50 غرام ديال الزبده مذوبه. وكنحتاج بطبيعه الحال 350 غرام ديال لا كريم فريش ولا القشده الطريه. انا هنا طلعتها باش نربح شويه د الوقت، ها كيف ما كتشوفوا معايا راني طلعتها باش نربح شويه د الوقت. كنحتاج واحد شويه ديال الاوريو للتزيين، وكنحتاج واحد شويه ديال الاوريو باش نديرو مع الكريمه. هاد بالنسبه لهادي هي اضافيه، وحتى هادي تقدر تكون اضافيه، يعني بالنسبه لكم ماشي مشكل، درتوها ما درتوهاش ماشي مشكل. اول حاجه غادي نبداو بها هي اننا غادي نصوبوا طارت باش نحطوا عليه داك لا كريم. للطارت كنحتاجو قلنا 250 غرام ديال الاوريو و50 غرام ديال الزبده. اش كندير لهم؟ كنشد هنا، نقدر انني نهرسو غير بيدي، ولا كانت عندكم شي طحانه بحال هادي تقدروا تطحنوا بها ماشي مشكل. المهم الحاجه السهله والبسيطه الانسان يستخدمها في الطبخ ديالو باش ما ياخذش وقت طويل. دائما انا كتعجبني الحاجه السهله والمبسطه. كيف كتشوفوا معايا كرديتو بحال بودر. غادي نعاود نطحن الطحنه الثانيه حيت ما درتوش كامل، وهذا نحيدها هي باش ما ترولنيش. كيف ما غادي تشوفوا معايا انها وصفه سهله بزاف، ما كتطلبش وقت طويل، وفي نفس الوقت كتجي لذيذه بزاف هكا. وكندير عليها ديك الزبده 50 غرام الزبده كامله كنديرها. في هذه المرحله هذه غنخدم بسباتول ولا يديكم، المهم كل واحد كيف كيبغي يخدم. كنحركو مزيان ديك الزبيده مع داك الاوريو. كيف كتشوفوا انه ما كيتشبعش. كنجيب هنا واحد الطاوه ديال تكون بشرط، واحد الطاوه مسكوته بشرط انها تكون كتحل، ضروري خاصها تكون كتحل. كنخويو هذا الشيء كامل فيها، وكنجيب معلقه وكنقاد فيها هاد الاوريو ديالي. هاد الطبقه ديال الاوريو كامله كنعاوطها مزيان. بطبيعه الحال انا كندور باش يسهل عليا ان الطبقه تكون معاوطه.
هاد الطريقه هادي ما كتدخلوش للفران وكيجي لذيذ بزاف. ها كيف كتشوفوا معايا كنحاول انني نضغط عليها بطريقه صافي. كيكون الطبقه خاصها تكون متساويه، ما خاصش يكون بلاصه طالعه وبلاصه هابطه. صافي. في هاد الاثناء هادشي غادي ندخلو للفريغو لمده ديال 10 دقائق عاد نخرجو. دابا غادي ندوزو للكريمه. بالنسبه للكريمه شنو قلنا؟ كنحتاجو 200 غرام ديال فيلادلفيا ها كيف كما كتشوفوا معايا، اصلا هي كامله راه فيها 200 غرام. كندير هاد الدانون غير مسوس 150 غرام. كنزيد عليه كيري ولا جبن مثلث ماشي مشكل، بنادم يقضي باللي عنده ما كيهمش، ولكن خاص المكونات الوصفه يكونوا. وهذا داك الكريمه اللي كانت بقات لي على اللي كنت حيدت من اوريو هكا. وفاني. بالنسبه للفاني الا كان عندكم فاني ديال سميتو السائل احسن. ما كانش عندكم، الا كان عندكم السائل ديروا نص معلقه، ما كانش عندكم السائل استعملوا معايا فاني السكر، فاني السكر وصافي. بالنسبه لا كريم شونتيي الا كانت عندكم مسوسه تقدروا تزيدوا واحد 100 غرام ديال السكر، سكر غبره اللي كيسميوه السكر كلاصي. الا كانت عندكم بحالي انا هنايا عندي هاد الشونتيي الحلوه صافي، ما كنزيدها لا سكر لا حتى شي حاجه، كنكتفي غير بهذا المذاق هذا غادي يجي هو هذاك. شنو كندير؟ كنشد الطراب بسم الله وكنطربهم حيت يكون كيطرب ما غاديش نهضر. كتشوفوا معايا انا خلطتهم. كنجيب هاد اوريو هذا اش كندير له، كنقبطو هكا غير بيديا ونديرو طريفات صغار. هذا مثلا هذا راه مازال فيه داك لاكريم، صافي. كيف شفتوا معايا انني خلطتهم كاملين. كنجيب هنا سباتول وكنخوي واحد شويه ديال لا كريم شونتيي اللي انا فايته نطلعها، وكنخلط من التحت للفوق. كنحاول ان كل شيء يطلع لي مزيان. كيف كتشوفوا معايا فهو بلا جيلاتين بلا حتى شي حاجه،
كتعطينا طبقه متماسكه بزاف وطبقه لذيذه. ها شتي كيف كتشوفوا معايا. انا غادي نكتفي بهذا القدر، حيت هذا القدر غادي يعمر لي ديك الطاوه كامله اللي درت انا. حتى في الحلاوه جا هو هذا، جا نيشان هكا. في هذا الاثناء كنجيب هاد اوريو وكنخوي عليه هاد الطبقه هادي. كنشدو كنديرو له هكا. الا كانت شي شوائب كنحيدوهم. نقدر نجيب شي سباتيول ولا شي حاجه ونعاود بها. الا كانت عندكم ديك المعالقه ولا ديك سباتيول الاخرى فهيكون احسن. في هذا الاثناء غادي نزينو نيشان وعاد ندخلو للثلاجه. بالنسبه للتزيين كل واحد والطريقه ديالو في التزيين. هذا شكل من الاشكال. هكا صافي. وكنجيب واحد شويه ديال الشكلاط المهم تزيين كل واحد والشكل ديال التزيين ديالو. نقدر ندير عاوتاني طريقه اخرى. مثلا هكا كنجيب هذا كندير له ها
المهم انا غير باش داك الشكلاط اللي عندي نسالي، فانا درت تقريبا غير واحد 2 شكيلاطات ولا 3 هما باش زوقت، يعني ما درتش بزاف. صافي. في هذا الاثناء خاصو يدخل للثلاجه يجلس في الفريغو تقريبا ليله كامله، ولا ما جلستوش في الفريغو ليله كامله على الاقل واحد 5 ساعات عاد يخرج. منين يخرج غادي دابا انا غادي ندخلو الفريغو، غادي نتسنى عليه ليله كامله حتى يخرج، غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. كنتمنى من الله انه ينال الاعجاب ديالكم وتطبقوه. كيف ما كتشوفوا معايا التشيز كيك ديالي وجد، هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى من الله انه ينال الاعجاب ديالكم وانكم تطبقوه وتردوا عليا الخبر. شكرا لكم على التتبع. كيف العاده ما تنساوش تابوناو معايا في لاشين ديالي، ما تنساوش جيم ولي كومونتير، ونتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله. وما تنساوش تدقوا على الجرس باش توصلكم كل وصفه كنديرها. نتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله، وموعدنا يتجدد مره اخرى.